السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنىكم كاملين بخير وعلى خير. غبرت على هاد القناة بزاف صراحه، mais القناة كما كنت قلت لكم انا عطيتها الانصاف. اكيد انا كندير لها les vidéos، montage وهذاك التخربيق كامل، حتى هي مع الوليد. راكم عارفين ملي كيكون هكا تربيه ما كتقدريش انك ديري بزاف الحوايج. ما علينا البنات. كان واحد الفيديو كنا مصورينه انا وماما déjà في الدار، غير داكشي ديال الطياب، وكانت ماما مصوره نيت القناة يوميات امل بلا حدود. ان شاء الله باغا نبدل لها سميه، ماشي انا وانما باتفاق انا وانصاف خصنا نبدلو لها سميه، mais ماشي دابا، كل حاجة في وقتها. زوينه. على العموم البنات، ما لقيتش بداية لهذا الفيديو، ما كانت مصوره ولا تصورات وتوضرات، لانه تبارك الله قبل من العيد وهي مصوره، قبل من حتى يمكن في رمضان، ما بصراحة ما عقلتش نهائيا، ولكن راه تقريبا شي جوج شي شهرين ولا 3 شهور باش انها مصوره. المهم، على العموم بغيت ندير لكم غير البداية وبغيت نسلم عليكم ونقول لكم توحشتكم. دائما كنخلي لكم ال lien ديال قناتي كاين في الصندوق الوصف، اللي هي فدوى امل بلا حدود، فمرحبا بكم هنا ولهيها. انا داكشي علاش عطيت الانصاف هاد القناه، غير باش ما يكونش هذاك التكرار نهائيا، يكون هنا ولهيه. ما بصراحة ما بغيت تكون كل حاجة وبلاصتها. انا راه قناتي نتوما عارفين النظام اللي ماشيين عليها، وقناة انصاف راه هي ان شاء الله المحتوى ديالها حتى زوين وعندها ما تقول وعندها غير صراحة كيكون الوليدات صغار كتكون القضية صعيبة بزاف بزاف. ما علينا، انا بغيت غير نسلم عليكم، بغيت نقول لكم نخليكم مع الفيديو. عرفتي راه الموت الموت ديال الضحك في هذا الفيديو. اكيد ما تشوفوش اللقطات ديال اللي كنا كنصوروا فيهم، راه الموت ديال الضحك. كانت معنا جده، امي الغاليه، عرفتي راه الضحك ديال بصح. عرفتي كنتفكر، سبحان الله، شوفوا البنات، كندورو كندورو كنقولوا واحد الكلمه، هي كل واحد يعيش اللحظة اللي هو فيها، لان صدقوني عمر شي لقطة دازت في حياتك ما غتعاودش نهائيا دوز، لا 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 الناس اللي تيكونوا في حياتك، يا الطيحات اللي كتكوني طايحة في حياتك. عرفتي من كتطلعي كتقولي واه كون كان هذاك النهار. يعني اللي بغيت نوصل هو ان عيشوا النهار بنهاره، خلوا الكمال على الله سبحانه وتعالى. وصدقوني صدقوني الا قلت لكم النهار اللي تيدوز الله ما تيرجع يتعاود نهائي. خليكم مع الفيديو، هنشوفوا معنا ونتلاقاو. bye bye. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا راه كنت بديت كنوجد في واحد فتات الشطبه زوينه، كنا جالسين قلت شنو غندير؟ قلت انا ندير فتات الشطبه. المهم انا حتى بديتها وهي طيح لي في بالي، قلت علاش ما نخليش نشاركوها مع المتتبعين فدوى. ايوا البنات، شنو انا نقول لكم باش عبرت هاد الكاس هذا ديال فينو. شوية. ها فدوى مزيان. كاس هذا ديال كاس ديال فينو عبرت فيه هذا نيت وخويتو هنايا بلا ما نحتاج ندير قصريه. درت فيه شوية الملحة ونص كاس ديال الماء دافي. انا عمرت هذا، خديتو عامر، خديت منه النص وبقى النص كيف ما كتشوفوا. هذا غيكون شي كاس ونص ديال العنبه ماما، لا قياس. يمكن ولا ديال جوج كيسان. وانا غادي نكمل معكم بقية الوصفه. شو هي؟ كنلقاها عجينه ماشي رطبه وماشي قاصحه، مقاده، غير غادي نجمعوها بالماء حتى تجمع، ماشي بالضرورة تدلك ولا شي حاجه. انا غادي نجمع، جمعتها دابا هيا، وغادي نكمل معكم باقي الوصفه. المهم البنات، غادي نحتاجو البصله، العدس، الفول ومطيشه محكوكه. انا غادي نجيبها، راني كن نحط هادو من بعد. كنصور مع فدوى وشاده البنت. يلا. حاضر حاضر كركم. ومطيشه مطيشه. باش انا راني مع الكروسه، الكركم الداخل ما تيبان والو. انا غندير العدس. الفول كتشوفوا لاصق مع المغسول. البنات، غادي نحتاجو من بعد. التوابل، شوية البزار، خرقوم، عرق خرقوم طبيعي البنات، نصيحة، سكينجبير، كلشي يكون مطحون على يديكم. انا نقول لكم العطريه تكون مطحونه على يديكم. شوية زيت البلدية، شوية زيت البلدية، بلاش عليكم الزيت. غتشوفيها عافية. تحتي كنكون تحتي. شامبو. لا مو شامبو، هذا زيت. زيت. زيت زيتون. زيتون أبا مي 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 زيتون. حاضر. حطوا لي في الخبز. No أبا. ملح البنات. الملح البنات. إيش هذا؟ ايش هذا؟ هذه اطبخها لك. انا درت داك التفضل، انا déjà موصله خرج المطار هو اللي غادي نعمل به. البنات انا راني مع البنت، انا كيسحب لي كنصور، انا ما صورت والو. زدت مطيشه، معلقه ديال مطيشه concentrée، زدتها على هادشي اللي عندي، ومن بعد بللت بالما طيب ترويت به، وغادي نسد على تطيب. عاد ندوز نشارك معكم كيفاش غادي نوجد فتات الشطبه بالعجينه بالدقيق الفينو. البنات كناخذوا العجينة ديالنا ديال الشمر قبل اللي وجدت بالفينو، كاس الفينو، كاس الماء وشوية الملحة هكا. وباش كنخدمها كناخذ هادي وكنبقى أسوي وحدي أمي، أبا أسوي وحدي. حاضر فينو. أنا أسوي وحدي هكذا. عافية، واخا واخا. هكذا أسوي. حاضر حاضر حاضر. أمي أسوي. حاضر حاضر. معزوزه. انا نعطيك، انا نعطيك، انا نعطيك فتات شطبه حطوها في أبا أبا. كتبقى تحطوها تمردوا العجينة ديالكم هذه. واخا بنتي. هكذا. واخا. أمي أبا أبا أبا. واخا واخا، كاينه ماشي لينا في الحالة، كتبقاو بلا الكمية. البنات كيفاش غتبقى تكمل البنات وصافا. وخوت وكاميليا بزاف. أمي سويلي. إيش هذا؟ سولي مش فاش كديروها البنات كتجي هكا كتغربلوها كيطيح منها هذاك الفورص. راه في القديم اللي عنده جدوات وداك الشيء راه كانوا كيديروها في الطبق وكيبرموها. دابا ها هي هذه اللي تعجنات، غادي نحيدها ولا غادي نحلها؟ أمي حيدي. حيدي. حيدي أمي بعدي. كتاخذوا البنات لا كيمي كيمي، تبداو تحلي ترمي وتعرفي فاش كترمي كتحلي العجينة بيدك الا بقيتي شوية مجموعة. كاميليا لا هنا الروا ما بقاش، انا غادي نزيد مازال الروا. كاين البنات اللي كيبغي يزيد فيها شوية السمن مالح، يزيد فيها شوية السمن. مي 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 أمي مي. طيح تحرك. البنات عاش حنا كنلعبوا في الخطا، mais انا غادي نحبس الصواب ما يبقاش فيلمي ورايا. المهم غتبقى ماما على هاد الحالة حتى تكمل. الله يا مرة سخنتي، مرة جبنتي، مرة تعندي، مرة طيحي، مرة. والله البنات راه كيمي كتشاركي فدوى معانا، ما كتشاركي لينا والو، كتشاركي لينا غير الله يشفي يا رب. يا رب يا رب. شوفوا البنات انا بغيت نقول لكم على المرقه. يا رب. شوفي. سافي. يا رب تعافيكي. يا رب. وهي مسكينه هي مريضه، راه كتاكل لينا غير اندومي، ما كتاكل لينا لا خضر لا حتى شي حاجه، ما خلاو فين نداو. يا ربي بنيتي. شوفوا رجلها. سمعني هنا امي. You are zombie. أمي، you are zombie. انت الزومبي. أنت زومبي. انت الزومبي. أنت زومبي. والله انت زومبي. البس هذا. تريخوها انتي مضاربة مع بطاطا. البنات، راه عيطت عليا تعيات على قبل هذيك البطاطا. آه. ما شاء الله امي والده. المهم البنات، ندوق معاكم، ديوش على الحالة، راكم عارفين هذيك هي المحاربة الدنيا. ماما راه غتفرحي على هاد الهضرة، ما صافيش. بسم الله، انا دايرة بحال الهروه البنات، شوف، تعرفوا الهروه لي سطيني البنات. انا بعد زيد عليا زهير، ماشي زهير، سميتو الزبير ليلان، والله تعزيت عليا بزاف هذاك الدري. المهم البنات، جات المذاق واعر والله. انا ماشي من النوع اللي عندي مع هذا الشيء، كان جا زوين ومن هنا هو طيب. بسم الله. ما نقول الصراحه، كي جاتك؟ كي جاتك امي؟ نعاوشك على مذاق ونعاوشك على ريحه فيها، ونعاوش لك فيها ريحه الحبق، فيها ريحه الزعيطره، فيها ريحه واحد الصقع اخر توضر ليا. عقلي عليه المهم. اليازير. فالياسي، دخلي زارعين. فيها مرددوش. اش فيها اخرى امي؟ كملي. العجينه. لا، قبل منا. مرددوش والحلبه. لا، غنموت البنات. وهادشي سامعه الهام ولا ما سامعاش؟ لا لا البنات، سامعه الهام هاد الهضرة ولا لا؟ سامعه. لا. اوف، راه بزاف. المهم البنات، جينا لنهاية الفيديو، تلقاو فيديو اخر البنات. كنبغيكم بزاف. الشعر مشعر. البنات، اللي هي غليظة لا تاكلها واللي هي رقيقه تاكلها. كتغلط ياك؟ كتغلط. غناكلها دابا. المهم البنات، نتلاقاو. سختو هادشي البنات. جزو. المهم الصباغ هذا لا جوج فنه. بركة بركة. ريحتها انا راه دقت البنات، ها. بلاتي ماما، جات ماما حطات معاها شوية تمر وصافي. ملابسك هادو، يلا نمشي انا وانتي. عرفتي البنات، هاهي كيفاش جات فنو. يلا بغيت ندير انا الواجب. البنات، كتجي زوينه، كتجيب اللي بغى يدير فيها السمن ولا الكنور. انا ما تنعاني من المعدة وهذا، ما كنا لا سمن لا كنور.